السلام البنات، نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. اليوم 10 ايام في رمضان وبغيت نبارطاجي معكم الحاجات اللي غنعمل اليوم. انا يلاه دخلت دابا عاد من ستاج فريمون هذه السبعه الله ربي، يلاه دخلت وديت صليت ودخلت الكوزينه، وفيكم ما جينا عندي العائله دراجلي قلت بارطاجي معكم شنو غنعمل. من المهم يعني فريمون داكشي اللي قدرت عليه غنعملو. انا ماشي عكس عقارب الساعه حتى دي 7 الله ربي، حنا دابا كدودنا عندنا في 9:30 وعاد خصني نبدا من كلشي. المهم انا غنوريكم هنا شنو نعمل، وزعما سبيسيال ديديكاس للناس اللي كيدوزو رمضان في الغربه، حيت المغرب عندنا حتى 9:30 وسورتو الناس اللي خدامين. زعما انا كنجي بيس ديتاشي، نتوما كتشوفوا حالتي ما عنديش حتى ديك لينيرجي باش انني نهضر. المهم انا نقول لكم شنو غنعمل. المهم غنعمل اون كريم، اون طارت او فريز او طارت او فروي روج غنزوق بها، وغنعمل لاباز. صراحه ما عنديش الوقت باش نعمل بات بريزي، غنعملها غير بالبسكويت. هانتوما كيف كيبان لكم هاد البسكويت وغندوبو مع الزبده. غنعمل الزبده ديالي تذوب. المهم هنايا عملت هذيك ديال البسكويت، هذا عندي بلوغوت الكانيل، فيها 200 غرام، وغنعمل 100 غرام الزبده مذوبه. ها هي دابت لي هنايا. بوغ لا كريم باتيسير ديالي عندي هنايا نص ليطر د الحليب، عندي هنايا 100 غرام د السكر، 2 بيضات، 50 غرام د مايسينا، المهم انا كنعملها بمايسينا، وهنايا الفاني. غنعمل الحليب ديالي يدفى، الحليب ديالي يدفي، غنشبر لو سكر، غنزيد عليه مايسينا 50 غرام، غنعمل واحد شويه د الفاني. هذا الصراحه كيعجبني حتى من السكر فانيي، وهذا داير من المغرب، انا صيفطاتو لي كانت ماما. هذا كاين في المغرب وفريمون مزيون بزاف. صافي غنزيد 2 بيضات ديالي، هي لا كريم باتيسير ديالي. كتخليوها تغلي كما شفتوا معايا، وغنفيلميها. بالحق غنفيلميها هايله، حيت هي سبحان الله كتعمل بحال واحد الكشكوشه، واحد لاكروت. ما خصنيش يدعملها لي طبعا، وغنخليها تبرد. صافي دابا عملت ديك لا كريم باتيسير ديالي تبرد. هنايا غنوريكم انني غنعمل. المهم ديجا انا عندي دو تيب ديال الصالي عندي ديجا في الكونجيلاتور. كنت عملت بسيطلات د الدجاج قبل ما يبدا رمضان، وكنت عملت القنينطات د الكفته اللي وريتهم لكم في لا فيديو. هادوك بجوج زعما غنزلهم. نورمالمون انا هاد العام صراحه جي اوبتي دائما باش نعمل العشاء، ما بقيتش كنعمل لي صالي. دابا هذا النهار الاولاني اللي غنزل فيه لي صالي، قلت نبدلو واحد شويه. صافي دابا صراحه الشكل الثالث اللي غنعملو مالح هو انا نوريكم. انا نورمالمون دائما كنعمل بات فويتي، كنخليها في الكونجيلاتور. اليوم البارطوني جبدتها، كنعمل فيها حتى الطبيخ وكلشي. 28/3 كنت عملتها. المهم ما كيوقع على حتى شي حاجه. وهنايا عندي هاد لي مول هادو اللي غنعمل بهم لي كورني. هانتوما تشوفوا كيفاش كنطلقها وكنعمل وغنطيبهم ونوريكم ديك الساعات باش غنعمرهم.
كورني ديالي شحالت عليهم الفران باش ندخلهم الفران يطيبوا، عاد نوجد لهم لافارس ديالهم. هنايا بغيت نعمل لهم بالميخيون ديك ليمون بالفرنسي، ما عرفتش الصراحه شنو ديك الصدفه اللي كتجي كحله. طيبتها على الفابور، كنعملوها في كاسرونه مع شويه د الماء وكنغطيوها، هما ديك الساعات كيتفتحوا. اللي ما تفتحتش بيان سور كتكون خسره، هذه هي كمعلومه. صافي كنزولوهم، كتكون عندهم واحد الزغيبه لداخل كنزولوهم حتى هما. بيكارتهم هيدا قطعتهم، وديك الماء اللي كان اللي خرج منه زدت عليه الحليب باش نعمل به اون بيشاميل. الحليب هنايا عندي الحليب وديك الماء اللي خرج معاهم. المهم انا نعمل قياس البيشاميل اللي هي 300 د الحليب، 33 غرام د الزبده و33 غرام ديال الطحين. هنايا ديك 300 غرام عندي ما بين الحليب وديك الماء اللي كيخرج منه، حيت تو سامبلومون ديك الماء كيعطي الصابور اكثر، كيعطي المذاق اكثر. وهنايا ديجا عملت البصيله وفليفله يتشحوا لي مزيان. من بعد ملي يتشحوا انا نعملوا البيشاميل بهم. هانتوما تشوفوني دابا شنو نعمل. صافي هنايا زيد ديك الحليب وديك الماء اللي خرج لي من الميخيونيس، غنخليها دابا حتى كتعقد لي مزيان كاون بيشاميل نورمال، وغنزيد عليها ديك الساعات الميخيونيس اللي قطعتهم صغيوين صغيوين صغيوين. البنات انا باقا مع صراع مع الوقت. كما شفتوا نعمل ديك البيشاميل ديالي، انا نشوف نوريكم كيفاش نعمرها كلشي. ودابا جيت نعمل واحد الحويشات اللي صراحه من رمضان اللي فات ما عملتهم وكانوا كيجيو غزالين. حرشه بالزيتون، بزيتون كحل. انا وكنت عطيتها لصحاباتي وكاملين عجبتهم. انا نوريكم لا غاسيت ونعملوها مع بعضنا. الوغ البنات في لا غاسيت فيها 380 غرام السميده د الحرشه نورمال، 25 غرام الزبده مذوبه انا هنايا ذوبتها، معلقه كبيره د زيت بيضاء، معلقه كبيره د الملحه، مع 2 معالق كبارين د السكر، ولكن انا كنعمل هي معلقه واحده د السكر. خماره صغيره د الزا، وإلا كانت الكبيره هي النص، المهم 7 غرام. عندي فيها 15 غنعمل هي 7 غرام. و200 غرام كريم فريش، غنعمل انا كريم فريش نورمال. والزيتون بيان سور، الزيتون هنايا طحنته ديجا، طحنته غير واحد شويه وهانتوما تشوفوا كيفاش كتعدل. البنات ها كيفاش جاوني ديك الحويشات، فريمون كيجيو غزالين، واخا هما فيهم النطع، يعني ماشي حتى شي حاجه هيلتي في هاد لي غوسيت اللي عطيت لكم، ولكن المهم دو طون زون طون ماشي مشكل ناكلوهم. المهم كيجيو غزالين. وها هما لي كورني ديالي كيفاش كيخرجوا، فوالا كتنفخ. زعما انا كنعمل ديك باتفيوتي ديالي في الدار، ما كنشريهاش. المهم انا شبرت ديك البيشاميل ديالي عملتها هنايا، ها هي تبارك الله عامره، وغنعمرهم. ومن الفوق كاع هنايا من الفوق غنعمل واحد شويه د الموتزاريلا، واخا هي نورمالمون ماشي الموتزاريلا، ولكن هي اللي عندي دابا في هاد الساعه.
صراحه عملهم راجلي، فيهم شنو فيهم؟ هذا فيه التين، فيه لورانج، فيه الخوخ، وفيه خيزو طيب مسلوق، وهذا فيه البابا والفخيز والتين وشويه د الماء. انا كنجمعهم بالماء. في كلتا الحالتين انا ما كنعملش فيهم السكر، جونغ هادو بلا سكر كنعملهم طبيعيين. وهنايا صراحه هو عمل لي اليوم جوج د الحاجات، عمل لي لي جو وعمل لي لا سوب د اليوم جديده. هاد لا سوب هادي كتشوفوا فيها طريفه الكفته. المهم هادي مصوبه. هو قولي لا غاسات اكزاكت. فيها الثوم، البصل، الفلفل الحمر مشوي، مطيشه. فلفله حمر مشويه اكزاكتومون، ومطيشه. فيها لي زونشوا، ياك لي زونشوا ديك الشطون اللي كيكون ناقط في الملح، وشويه الصحتة. صافي كتخلط كلشي كيبقى يطيب مع الماء. كيطيب داكشي مع الماء، وكنزيدوا عليه واحد شويه د الروز باش هو اللي كيتقل واحد شويه. شحال د الروز مثلا؟ 20 غرام. المهم حفينه 20 غرام. ومن بعد كيتطحن كلشي، وعاد كيزيد عليه الكفته مدوره. فريمون كتجي غزال. نتوما كتشوفوا. يلاه كمل دابا عاد لا طاخط فريمون عييت. هادي 9 وقسمين دابا اليوم كتأذنا في 9:30. في هاد ثلث ساعه، هاد 20 مينوت غنعمل فيها واحد الخبيزات. المهم انا كنشريهم هاد الخبيزات هادو الصغيورين. بحق انا كنشريهم من الزرع. وهنايا انا كنت عملت ديك الطابوناد، وقيله 100% سبق لكم كليتوها في دي ريستورون ولا المهم كليتوها. هي ديك لا باطا طارتيني وهي د الزيتون. المهم انا نقول لكم انا شنو كنت عملت فيها، حيت ماشي اليوم عملتها البارح. انا نشرح لكم شنو فيها. المهم فيها الزيتون كحل، فيها شويه زيت الزيتون، فيها شويه الملحه، فيها الصحتة، فيها لي زونشوا ديك اللي كيكونوا في الملح، يعني المهم الشطون اللي كيكون في الملح. وهادو هنا كيتسموا الكاباراس. المهم اللي كيكونوا هيدا بالعربيه كيتسموا الكبار. كيتطحن كلشي وكترجع اون باطا طارتيني، وانا كنعمرهم في هادو. المهم نتوما تشوفوني كيفاش غنعملو. دابا 9 عملت هادشي فريمون ب 5 دقائق. دابا صافي غير كنسخن لاصوب ديالي كما قلت لكم. فريمون كتجي جديده ديك لاصوب. من بعد الا بغيتو لا غاسات اكزاكت نقولها لكم. صافي غنبدا دابا نسخن لاصوب. انا ما عرفتش واش صراحه حتى نتوما هيدا، ولكن المهم انا كنعمل حريره ولا لاصوب ولا شي حاجه في الاول، عاد من بعد كنزل باسكو ما كنقدروش ناكلو داكشي مع بعضو. الوغ كي دابا نزلت كلشي في الاول، وعاد من بعدها ننزل الملح. انا قلت لكم ابار هادشي اللي وريت لكم غننزل بسيطلات ديال الدجاج اللي كانوا عندي وهذوك ديال الكفته اللي حتى هما كانوا عندي. صافي غنخليكم هنايا بصحه فطوركم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.